اهلا بكم يا شباب. طبعا في الشابتر للماشيننج اتكلمنا عن 3 تايبس اوف دريلينج ماشينز. اول نوع اتكلمنا عنه كان البنش دريلينج ماشين. البنش دريلينج ماشين زي ما انتم شايفين عباره عن دريلينج ماشين محطوطه على الطاوله. الطاوله في معمل الماشين شوب اسمها بنش. الطاوله في معمل الماشين شوب، معمل الالات، اسمها بنش. فعشان كده سموه بنش دريلينج ماشين. بنش دريلينج ماشين. طيب المين بارتس اوف دريلينج ماشين اوف بنش دريلينج ماشين: بيز، كولوم، الكتريك موتور، فيد هاندل، سبندل، دريلينج تشاك، وورك تيبل. واللي على الورك تيبل دي يا شباب اللي كنا بنتكلم عنها اللي هي اسمها ماشين فايس اللي هي من ضمن ادوات الهولدنج ديفايس. اوكي شباب، نقول الاجزاء بشكل سريع اخر مره: بيز، كولوم، الكتريك موتور، فيد هاندل، سبندل، دريلينج تشاك، وورك تيبل. اوكي شباب.